قل لي مش بتطمن يا دكتور، قل لي اي حاجة يا دكتور طمني. البقية بحياتك. قلبي كان حاسس يا دكتور، قلبي كان حاسس. الواد ما قالوا كم من يوم مش عوايده. اعمل ايه بقى، ده ربنا ودي حكمته. ليه يا ابوي انا ما متش اهو، بص شوف ده انا زي الحصان. حصان ايه يا اهبل يا ابن الاهبل، اتكتم خالص اتخمد. انت هتفهم اكتر من الدكتور، اتخمد. I